أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطروا في الميزان وأقيم الوزن بالقسط ولا تخصر الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والمخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والويهام من أي آلاء ربكما تكذمان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجار وخلق الجار من مالج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغنبين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما بغزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوال المشآت في المحر كالألاء فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شئ فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواغ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماوات فإذا انشقت السماوات فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فأي آلاء ربكما تكذبان يُعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ من نواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان وليمن خاف مقام ربكما تكذبان وليمن خاف مقام ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش مطائنها من استبرق وليمن خاف مقام ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما قاصرات الطرف لم يطمثون هم إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فمن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان قور مقصورات في القيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك بالجلال والإكمال صدق الله العظيم ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر